السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا شي حوايج اللي غادي تقدروا ينفعوكم نهار ليكزامان ان شاء الله، وبعض النصائح والمعلومات. اول حاجه فاش كندخلوا ليكزامان كنديروا واحد الدوسي بسميتنا في البيرو. الدوسي كيكون الاول لو نوم مثلا الشهري ولا برينوم من بعد. من بعد ما كندخلوا له كنمشيو نشوفوا ليكزامان، مثلا نشوفوا 2017 براتيك. كنشوف هاد الصفحه الاولى هما دايرين بلي عندنا 3 دوسي 1 دوسي 2 دوسي 3. غادي نكريو هاد لي 3 دوسي اولا غادي نكريو غير هاد 3 كيكون ديال لينكس، كريوه في وسط الدوسي ديالنا. نوفو دوسي 1 دوسي 2. نبداو بالدوسي 1. اش قال لنا هنايا؟ قالك tous les questions doivent être réalisées par un simulateur packet tracer ou autre et rédigées ou copiées au fur et à mesure dans un document de traitement de texte DS1 var12.doc. هاد .doc راه مهمة. علاش؟ انا غادي نقول لكم علاش. نديرو في الاول نوفو مايكروسوفت دوكيمون وورد، سموه لنا DS1 var12. إلا مشينا هذا درنا له بروبريتي غادي نلقاوه .doc x. شنو الفرق ما بين دوك اكس والدوك؟ دوك اكس كتكون تقرا من كيخصها الميكروسوفت وورد من 2010 للفوق، ولكن دوك كتقرا في 1998 99 2000 حتى ل 2003 وزيد تطلع. اذا هي اللي كتقرا في كاع لي فيرسيون ديال الميكروسوفت وورد. تقدر انت تخدم في الدوك اكس، ولكن ما عارفش واش داك المصحح غادي يكون في داك البوست فين كيصحح كاين ميكروسوفت وورد كبر من 2003 و 2007. داكشي علاش من الاحسن انك ترد هادوك. باش نردو هادوك كنجيو اورغانيزي، كنمشيو اوبسيون دي دوسيي اي دو ريشيرش، كتمشي لافيشاج، كتنزل
من بعد غادي تزيد تنزل تشوف حتى تكمل لي كاستيون، تلقى كاع لي كاستيون اللي مكتوب فيهم لب. مثلا هنايا هما دايرين لك بور من 7 ل 11 غادي يكونوا غير الفينال ماركتينغ، يعني غتعطيهم داك البوست اللي جاي في الفينال ماركتينغ اللي هو غادي يكون بي سي 1. من 12 ل 15 راهم غير ديال انجينيور، ما تمشيش تعطيهم شي وحدين اخرين، وغادي تعطي تماك البي سي 2. بي سي 2 خصو يكون ما بين 12 و 15، بي سي 3 غادي يكون ما بين 16 و 21. هادي والبي سي 4 غادي يكون ما بين 22 و 24. هكا غادي تكملوا حتى تشوفوا كاع لي بور اللي مطلوبين منكم، عاد تكونوا كتكملوا لا ماكيت ديالكم. من بعد كما قلنا اي حاجه كنترول اس. بعد غادي نكملوا هادشي. من بعد ما كتكمل الدوسيي 1 والدوسيي 2 بنفس الطريقه كتمشي للماشين فيرتوال ديالك. اول حاجه تفيغي فيها في الماشين فيرتوال واش عندك ايماج ايزو، الا ما كانش خصك تشوف واش حاطين لك الدوسي ديال لي باكيج، ما كانوش هادو خصك تقولها لهم باش يعطيوك. من بعد كما كتشوفوا شي مرات ما كطلعش ديك كمبيوتر، حنا كنكونوا محتاجين ياسر من الرامر، كتمشي كدير اد تو بانل كتقلب عليها هنا هي هاي مين دير لها اد. ها هو دابا كاين هنا كمبيوتر في كلشي داكشي ديالو. من بعد نحط واحد الترمينال نمشي واحد شويه. كاين جوج ديال لي ميثود باش نونجستريو خدمتنا. كاين الميثود الاولى اللي كيكونوا دايرينها لكم هما، هي هادي، هو طلع شويه كيقول لك la commande script permet d'enregistrer toute l'activité du shell dans un fichier. Pour terminer l'enregistrement, il suffit de taper CTRL+D ou EXIT. Donc, vous allez enregistrer tout votre travail dans un fichier script nommé ds3var12.txt. يعني كيقول لك بلي راه السكريبت غادي تونجستري لك خدمتك. هذه ماشي الميثود الوحيده اللي كاينه، نقدروا نديروا سكريبت ds3 var12.txt نحطوها بعدا في الاول في ديسكتوب باش يكون عندنا ديسكتوب باش تحطنا هنا. ها هي تحطات بسكريبت اديبي. دابا اي حاجه درناها مثلا if config -a غادي تونجسترا اوتوماتيكمون في الفيشي. مثلا cat etc named.conf صافي. باش كنخرجوا منها كنديروا كنترول دي او سكريبت دون فايل از ديسكتوب ds2 var12.txt. هاو دخلنا هنايا، حنا غادي نلقاو داكشي اللي درنا كامل مافيشي. اولا كاين الميثود الاخرى لان هنا كتشوفوا هو كلشي مافيشي ولكن عامره بزاف. حنا مثلا ما غاش نحتاجوا لو باك سيت، ما غاش نبقاو عاد نموديفيو فيها هنا بزاف. كاينه لا ميثود الثانيه نديرو هنايا كلير اللي هي انه نديرو واحد الفيشي ديالنا جديد نديروها في ديسكتوب. هي ديسكتوب نسميوها ds var. هنايا غادي نسميوها تريس غير باش ما يتخلطناش مع اللي قبل txt. كندير واحد الاي كوميرسيال باش يفوت لا لين كوموند اللي مورا. ها هو تحلنا هنايا الفيشي كنبقاو نخدمو. مثلا قال لك السؤال الاول افيشي لا كونفيغوراسيون ريزو if config -a
ولكن نتا غتكوبيلو غير هادي، غير هادي، ما محتاجينش هما انك تكوبي لهم كلش. كوبي، كتجي هنا كدير ان، دير كونترول في، صافي. ثانيا مثلا قالولك انستالي لي باكاج او لا فيريفي لي باكاج rfpm -qa مثلا بينت اتوال. هما غادي تكوبي لهم هادي، كوبي كونترول في. 3 مثلا قالك دخل كرينا لي زون، جديد etc نيمت بوان كونف. كتدخل كتكوبي هاد الكوموند اللي درت، كوبي تكونيها هنايا، وما كتحتاج انك تكوبي الفيشي كامل لانك هادي غادي تعطيها لهم. كتمشي تكوبي دوك لي زون اللي كرييت، هما مثلا لي زون اللي كريينا، نديرو كوبي، نديرو لهم كولي هنايا، وهكا كتبقى مكمل. حتى كدير سيف، اي حاجه درتها موديفيكاسيون سيف، كتفيرمي، ها هي كتلقاهم عندك هنايا. دابا بقى مثلا هنايا طلبولك، هما قالك ما غاديش تعطي مع غير هادي، كتعطي مع فيشي دو كونفيغوراسيون دو نوم دو لا ماشين، فيشي دو كونفيغوراسيون دو لانترفاس ريزو، فيشي دو كونفيغوراسيون سامبا. كيفاش غادي نهزو هاد لي فيشي من بعد ما كنكونوا موديفيناهم وخدمنا فيهم؟ انت غتلقاهم مثلا فيشي ديال كونفيغوراسيون دو نوم، غادي دير سي بي etc هوست نيم، وغادي تكوليه في ديسكتوب هوست نيم، سميها بنفس السميه هوست نيم. ها هي تحطات هنا، قالنا ديال الفيشي دو كونفيغوراسيون دو كارت ريزو سي بي etc. ديما كدير الشومان ديالها 6 config network if cfg eth. هنا راه عندي اكثر من وحده، هي هادي eth id. نسيت ما كوبيتهاش، باش بحال باغي ندخل لها. سيب كدير هنا ديسكتوب، كبرو هادي شويه وتولي تحطها بنفس السميه if cfg كوبي باست. هاهي تحطات لنا هنايا. عندنا ديال السامبا سي بي، ما عرفتش هنا واش كاين السامبا، نفيريفي بعدا rpm -qa سامبا اطوال. هاهي كاين، اذا غادي تكون الفيشي cp etc samba smp .conf. نحطوها في ديسكتوب smp.conf. هاهما دابا الفيشي ديالنا كامله كاينين. كنديرو واحد الدوسي حيت هما سموه دوسي 3 كرييت فولدر، نسميوه حتى حنا دوسي 3 دوسي 3. كنجمعو فيه خدمتنا، يا اما غتهز فيه سكريبت يا اما غتهز فيه هادي، يا اما تهزهم بجوج، تقدر تخدم بهم بجوج وتحطهم لهم تما. ولكن الا خدمت بهم بجوج ما غاديش تسميهم بسميات مختلفين. مثلا هذه غتسميها دي اس 3 فاردوس سكريبت، وهنا غتسميها غير دي اس 3 فاردوس. نهزو الخدمه ديالنا اللي درنا نحطوها في دوسي 3. دابا بقى لنا كيفاش نخرجوا هذا الدوسي ونحطوه في الدوسي ديالنا في لا ماشين غيال. قبل ما نديرو هذا الشيء خصنا نكونوا كملنا ليكزامان كامل، حيت من مور ما نديرو هذا الشيء يمكن ما تبقاش طالع لنا الايزو ديال 6. المهم
نخرجو هنايا كنجيو لسمية الماشين، كنمشيو لانستال VMware Tools، كنديرو انستال يس. هاهي مشات الايزو، كتسنى واحد شويه كطلع لنا الايزو ديال VMware Tools وكتحل. كنديرو اكسترا 2، كتكون باغ ديفو في الديسكتوب، كنديرو اكسترا. كتسنى واحد شويه صافي هي كتكمل. كنفيرميو هادي، كندخلو لهاد الدوسي اللي تزاد عندنا هنايا، كنلقاو فيه vmware-install.pl، ماشي هادي، ماشي real.pl، لا install.pl. كنديرو run in terminal، وهنا كنبقاو نديرو غي يس، غي اونطري اونطري اونطري، كنبدلو والو اونطري اونطري وحنا زايدين. كندير اونطري ونتسنى. كنوليو نديرو اونطري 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 ونتسناو. هاد VMware Tools كيكونوا حتى في الماشين فيرتوال الا كانت ويندوز اولا كانت شي حاجه اخرى، باش اننا نقلوا لي فيشي ما بين الماشين فيرتوال والماشين ريال. كندير اونطري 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 نسناوها. اونطري اونطري ها هو كيقاد لي تولز ديالو. صافي ها هو كمل. اون فوا كيكمل كنريديماريو الماشين، لوك اوت لوك اوت، كنديرو ريديماري، كندخلو المود باس ديال الروت، نتسناوها تريديمار. نستنى شويه على ما تريديمارا. كنعاود نأكد لكم ضروري هادشي ما ديروه حتى تكونوا كملتوا ليكزامان، باش متبقاوش محتاجين لي باكيج، لان يقدر كاع ما يطلعش الايزو من بعدا. ها شحال نديرو لوت ها هو. الا شفنا دابا حتى الماشين كتولي تحل في بلان ديكو. كيما قلت لكم تقدر تلقاو دي بروبليم، مثلا انه ملي ديماغي ما تبقاش باينه ولا الاخر. داكشي علاش من الاحسن نكونو كملنا ليكزامان. دابا اول حاجه نجربو هادي، ان نديرو كوبي نخرجو، نجربو نديرو كولي. كيعطينا يقدر يدخل هادي ويقدر يعطيك هذا المشكل. الا عطاك هذا المشكل كاين الميثود الزوجه، لاننا ندخلو كتمشي هنايا كدير سيتينغ، كتمشي الاوبسيون كتلقى شاريد فولدر، كدير لها انيبل، كدير اد.
هنا غادي نديرو واحد الدوسي اللي كيكون بارطاجي ما بين الماشين فيرتوال والماشين غيال. نسميوه مثلا نختارو بعدا فين يكون، نحطوه في البيرو نيت، بيرو كري نوفو دوسي نسميوه بارطاج مثلا. هادي غير سمية بارطاج، سيليكسيونيو نديرو اوكي نيكست. ما نكونشيوش ريد اونلي، خصنا نديرو انيبل ديسشارج فينيش، نديرو اوكي. دابا كندخلو للماشين، كنكوبيو هاد الدوسي اللي عندنا، ندخلو لروت هوم، نمشيو لفايل سيستم، كنقلبو على ام ان تي، موراها كيكون فيها غير الدوسي الوحيد. حنا غادي نلقاو داك الدوسي ديال بارطاج، كنديرو له باست. دابا غير نخرجو من الماشين، ها هو الدوسي بارطاج طلع هنايا، ها هو فوسط الدوسي ديالنا، كوبيوه نكوليوه فوسط الدوسي بيرسونيل ديالنا. حنا غادي نلقاو كلشي هنا. دابا كيبقى واحد المشكل في هاد اللي فيشي كي غادي يتقرا، لاحظوا كي غادي يتقرا فاش غادي ندخل كيمشي كلشي في السطر، كلشي مخربق، كاع داكشي اللي درنا كيطلع مخربق، لا في هادي لا في السكريبت. السكريبت كيطلع شويه نيشان ولكن كيكونوا فيه دي سامبول ما مفهومينش. هذه هي مشكله السكريبت، كيطلع فيه دي سامبول بحال هادي. دابا باقي حتى عندنا شويه، كون كان بزاف غادي يطلع بزاف ديال لي سامبول اللي مخربقين. شنو الحل؟ الحل اننا نجيو هنا، غادي نديرو اوفرير افيك وورد باد. ما كانش كنديرو هنا شوازير لو بروغرام بار ديفو، نديرو حنا كاع من هنا شوازير لو بروغرام بار ديفو، كتقلب على وورد باد اولا كيكون عاطينها لك. ها هو في وورد باد كيتحل منظم مصايب. واش كدير نتا؟ كونترول ا وكدير اونغيستري، صافي كتولي تحيل. شو دابا حتى ندخلو له، ها هو ولا منظم، ها هو سيرفر ان ولا كلشي منظم كيما مزيان. هكا غادي دير فيهم كامل. مثلا هنا اوفرير، ها هو بلوك نوت تا هو غادي نلقاوه ما منظمش، غادي نحلوه بورد باد. كونترول ا صافي سالي. دابا بلوك نوت هكا غادي ديرو كاع لي فيشيي كتكملوا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.